بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم في قناتي عفاف هاند كرافت. مكملين مع بعض سلسله تعلم الكروشيه للمبتدئين. النهارده هنتكلم عن درس الدايره. بدايه الدايره بيبقى لها طرق مختلفه. انا ممكن ابتدي الدايره بان انا بعمل دايره سحريه، ان انا باخد طرف الخيط كده بلفه، بيبقى حرف اكس هنا كده، بلفه حوالين صوابعي كده، وبدخل اخد الخيط اللي ورا وبطلع بالخيط وببتدي اعمل اول سلسله كده. أنا عملت بداية الدايرة السحرية. ارتفعت كده سلسلة الارتفاع دي أو أيا كان سلاسل الارتفاع أنا ما بحسبهاش. برتفع سلسلة لو أنا هشتغل غرز حشو، وببتدي أشتغل 12 غرزة حشو جوه الدايرة، وبقفل في أول غرزة حشو أنا اشتغلتها. لو أنا هشتغل غرز النصف عمود، طبعا برتفع 2 سلسلة وببتدي أتجاهلهم طبعا، وببتدي أشتغل 12 نصف عمود جوه الدايرة، وبقفل في أول نصف عمود أنا اشتغلته في ارتفاع أول غرزة نص عمود أنا اشتغلتها. والفيديو اللي قبل كده طبعا أخدنا إزاي بشتغل بغرزة العمود بلفة. يبقى بتجاهل سلاسل الارتفاع، وببتدي أعمل 12 عمود أو 12 غرزة حشو أو 12 غرزة نصف عمود أو 12 نصف غرزة عمود بلفة أو بلفتين أيا كان، وبقفل في ارتفاع أول عمود أنا اشتغلته، وبتجاهل طبعا سلاسل الارتفاع. دي طريقة للدايرة. الطريقة التانية للدايرة إن أنا باشتغل 4 سلسلة وباقفلهم وبابتدي أشتغل جوه الدايرة. خلينا نبدأ مع بعض كده. باعمل عقدة البداية وابتدي أشتغل 4 سلاسل، 2 3 4، وباقفل السلاسل دي بغرزة منزلقة. خلينا نقفلها كده مع بعض. باقفل السلاسل دي وبابتدي أشتغل جوه الدايرة هنا. مثلا خلينا نشتغل غرزة النصف عمود. ببتدي ارتفع 1 2 سلسلة، بلف الخيط وبدخل اعمل اول غرزة نصف عمود. كده انا عملت اول غرزة نصف عمود. بعلمها كده عشان هي دي اللي انا هقفل فيها الدايرة بتاعتي. طبعا بتجاهل سلاسل الارتفاع. دي الطريقة التانية لبداية الدايرة. بشتغل 12 غرزة عمود أو 12 غرزة نصف عمود أو 12 غرزة حشو أيا كان الغرز اللي أنا هشتغلها، بتجاهل سلاسل الارتفاع وبقفل بمنزلقة في أول غرزة أو في أول عمود أنا اشتغلته. دي الطريقة التانية. خلينا نشوف الطريقة التانية لعمل الدايرة. إن أنا ببتدي أعمل 2 سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي عقدة البداية. هبتدي اعمل سلسلة ادي 2. بلف الخيط وجوه اول سلسلة انا اشتغلتها بدخل بحيث الحلقتين يكونوا على الابرة، وببتدي اشتغل 12 عمود او ايا كان. انا هشتغل 12 عمود، انت ممكن تشتغلي غرز حشو او غرز نص عمود او زي ما تحبي. ادي اول عمود انا اشتغلته. طبعا انا بعلم اول عمود عشان هو ده اللي انا هقفل فيه الدايره بتاعتي. ادي اشتغلنا عمود، ندخل في نفس الحلقه او في نفس السلسله وبنبتدي نشتغل 12 عمود. 2 3 4. انا اخلص الدايره هعمل ال 12 عمود. هنرجع نشوف مع بعض. هنعمل مع بعض اخر عمود جوه الدايره. كده انا عملت 12 عمود. هنقفل في اول غرزة انا بدأتها في اول عمود انا بدأته بمنزلقة. بدخل هنا كده جوه وببتدي اقفل بمنزلقة كده. احنا عملنا الدايرة بدايتها بالاتنين سلسلة. بنشد الخيط ده كويس كده كده اهو.
ادي الدايرة بتاعتنا بكل سهولة زي ما احنا شايفين. طبعا طرف الخيط ده بإبرة التنظيف بندخل بيه هنا جوه الغرز وبنخبي الخيط. دي كده الطريقة التانية طريقة عمل الدايرة، ان انا ممكن اشتغل بالدايرة السحرية، ممكن اشتغل باربع غرز وبقفلهم وبشتغل جواهم، او سلسلتين وبشتغل في اول سلسلة. انا هنا اشتغلت بغرزة العمود، وانت ممكن تشتغلي بغرزة الحشو او النصف عمود او ايا كان الغرز اللي انت هتشتغلي بيها. اتمنى يكون الشرح واضح ويكون افدتكم. لو عندكم اي سؤال اكتبوا لي في التعليقات. ما تنسوش لايك للفيديو واشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.